Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعنا هبلي دحان دوعيلكم دحان دحاديركم ملع عالم زلكم سمعتنا سلام نأخذكم يخون زي مايكروفون ميديا أيون مايكروفون ميديا حدش سوانكم عامان قاعد هنا مساخم نالنا ناي كل شيء عمد مستي نايز بيت سيف ناكال كوينكم كنت تقولوا سبسكرايب زي غوركم سبسكرايب غورو لايكن شيرن غيركم كسمعوا ون بخبرنا عندكم سمعتنا لايك غيركم جمروا مدخل شيء عن لكم حزبنا حسمع له باركسكم تفلطوا سمعته وين زي تفلطوا جزياومي من محدار تجراي ببعامته زحدس بناي فيدرال تقلاي منستر كنقول لهم تقولنا بتعم يزغبد إن عبي عمد تقلاي منستر تبالتلو ناي بلسقنا بريزيدنت خنبلو ناي بلسقنا أرجس أني أزخونه شو موتو يو بريزيدنت يو بعلو أنو بعل نبروتو نبلسقنا نسيو جن ناي فيدرال تقلاي منستر اللي كان مسوع عقد أديس أبا بين خاتوا دا ديركاب أقولينا سمعنا هذا أديس أبا سمعتي بنايم حارينا مايكروفون ميديا عطر خلت تخيلكم سمعوه كاب أديس أبا دويلم زنقرنا زمز جاب تسئين هزنز مرستي حدا ولا زمز جاب تسئينه بجدي زمو قدنا خسر حقوق الدراجنا كمينا قلما ليلهم سرح زيبلكم إلهم 4 خارية حمش تسبات 4 خارية خلت مترو بخلت مترو 4 خارية ني بزحت سرح الساعة ومن أسيات مزجيبهم نحدكم مسدراهم كارد توصل لكم نمتاي تمزجبه سلازي يلا ني ريبورت نمغبار كندي زي اكل تمزجيب نيرو كندي زي اكل كعمن انا مريصنا نمبال نخطعمم يلم بجدي زي انت زي غيركم زي سريحكم وازنكم كونتينر افريسنا هنوس داينا نقول يفرار هو مزلو نسو خالق زي بزرزر كنمصل لنا سلازي ابي احمد خاب سلطانو كاب لبي حزب ኢትዮጵያ ካብ ዝወፅእ ነዊሕ ግዜ ገይሩ እዩ ግን ናፍቱ ናይ ዘምፀና ንግበር እሞ ናብ ናይ ታደሰ ወረደ በቢ ዓመቱ ዝሕደስ እዩ ክሕደስ ተኮይኑ እውን ብመን ብፌደራል መንግስትን ብውድብ ሕወሓትን ምክንያቱም ውዕል ፕሪቶሪያ መን እዮም ተፈራሪሞምዎ ተፈትዎም ተጸልአም ብፌደራል መንግስት ወሪድካ ኢኻ ጠፊእኻ ኢኻ ተሰሪስካ ኢኻ እንተበለውን እቱ ውዕል ፕሪቶሪያ ተፈሪሙ ዝነበረ ታስልጣን ናይ ታደሰ ወረደ መሰረት አንሳ ስለ ዝኾነት እያ ግና ግዚያው ምሕዳር ፕሬዚደንት ኮይኑ ዝንዮ አብይ አሕመድን ደብረጽዮንን ስለ ዝመረጽዎ እዩ ይኹን ኢሎም ስለ ሾምዎ እዩ ህዚ ግን ጌታቸው ሓደ ዓመት ሰሪሑ ያታ ናይ መዓልቲ ምስተወደአት ያው ሃዲሞ ኸይዱ እዩ ቀጥሉን ኢሎም ከባሩን ኢሎም ሻጥራ ሳሪሃ ማሪሃ ወደኽደኽና ለምስ አብይ አሕመድ ዝተማኸሮ ገይሩ ኸይዱ እዩ ያው ማኸሮ ኮይኑ ዝገርም ነገር እዩ 20 ናይ መዓልቲ ቀለው ናይ ጌታቸው ክንደይ ከም ምዃኑ ተፈልጦ ሸራተን ሰማዕተይ 22,000 ገለመለን እዩ እዚ ዝተረጋገፀ ደረሰኝ ናይ ሸራተን በብመዓልቱ ዝኽፈል ዘርእይዎ ኢና ነገረኩም ዘለና 22,000 ገለመለን ኣለዎ ካሊ ተቐጽል ኣለዎ 22 ጌርኩም ሰድዎ 1000 ይረአኹም እንግዲህ ንሓንቲ መዓልቲ ዝኸፍላ እያ ንሓንቲ መዓልቲ ዝኸፍላ ካብ ናይ ተጋሩ ገንዘብ ኣዋፁና ተባለ ካብ ሃፍታማቶም ይኹን ካፍቲን ዘሪፎም ዝኣከብዎ ዝኽፍለሉ ዘሎ እዩ ብልጽግና ግን ወረዳ ምስከደ ብጣዕሚ ዝኹለይ ታስልጣን ክንደይ ዝኣክል ከም ትጥዕሞም ከዓመ ዘርእየካ ጌታቸው ረዳ ክንደይ ዝኣክል ሕማቕ ነገር ይሰርሕ ከም ዘሎ እንኳን ዘሎ ዘየለውን ዝተሓብአ ዝተቐብረ ኩሉ ነገር ዝተዘረበ ኩሉ ተዛሪቡ ተወዲእዎ እዩ ህዚ ከባድ ርአየ ብቀረባ ግዜ ግን ታደሰ ወረደ 5 መዓልቲ እየን ቀረን ሰማዕተይ ታስልጣኑ ጌታቸው ካብ ዝባረር ወይ ከዓ በዓል ሃዲሞ ካብ ዝኸይድ ትማልያ ነይራ ሓንቲ ዓመት መሊኣቶ እያ ሓንቲ ዓመት መሊኡ ኒሉ እንደውም እናበኸየ ፀሓፎ ኣብቱ ሶሻል ሚድያ ለጢፈሎ እዚ ናይ ብሓቂ ቁርተይ ሞቅ እንትብሎ እንተሎ ተሰከር ተሎ ቮድኩ እሶት ጨሊጡ ዝፅሕፎ ጌታቸው ረዳ እዩ እምበር ንጌታቸው ረዳ ንትግራይ ዝሓስብ ሰብ ኣይኮነን እንኳን ንትግራይ ንስድርኡም ዝሓስብ ስድራ ይብሉ እንዳኣምበር ስድራ እንተዝህልዎ እውን ያው ወለዲ ይህልውዎ ይኾኑ ኣሕዋቱ ከም ዘለዎ ንፈልጢና ወለዱ እውን ከም ዘለዋ ንፈልጢና ግን ንኣቶም እውን ንማንም ኣይሓስብን ብቻ ጌታቸው ረዳ እውነት ንምዘራ ንኸብዱ እዩ ንቮድካ ጥራሕያታ ሕሉሉሉ ትብሎ ጫትን ቮድኩኡን እያ እምበር ካሊእ ምን ዝሓስቦ ነገር የለን ግን ሕዚ ታደሰ ወረደ እዘን 5 መዓልቲ እየን ቀረን እዩ ዝንዋ 5 መዓልቲ ካብ ሎማዓንቲ ጀሚሩ እዩ ዝነገርኩም ዘለኹ 5 መዓልቲ እየን ቀረን تا معلت تقعسل سلازي جيتا انت خبر يكال هذا
عبي أحمد سلطان كنا وحلك يعني حدا عامة تيلوه إن ودب حوحته وانت تسمع معي خنا وحليو وي عبي أحمد وي ودب حوحت أي تحدث ورده يخون انت لم كعام خورديو جنك هزن تايب بحالله تحدث ورده بفقادك قديهم تريوز لهم كل نجار وعلى بريتاريا فريسيو وعلى بريتاريا كل نجار فراريسيو جزيهم من محدارون زاد اللي يكونن من محدار كمس انت خوينون بهزب استمرته عمار رحلن سيو نفس تاع كمس ويك عم جزياوي بعلنا يتجراي هزبي اجلن يم محاضرنا يلو زمر صون كل يخل نجزيو نهيسوس جزي اوجكا وي سنترال كوماند غيركا وون كتحدادر يخل كوماند بوست غيركا وون كسرح يكال جن هزن تحدث ورده بجزء بفقادك كاب سلطانك تباريرك أخاف زبهالو زي السلطنة عالم هزن تيالي مثلكم سمعتي نايت هذا صورة دون كم أيام أزياء بس بفقادك سي سلطانة لغي قيلك دبدا بيئتو زبل تحتيتو اللو يزبهال زلو زترقا قصة ايونا والكو ما يكونن زبهال زلو يزبلكم زلو بدم بغيركم عازو اللي زيا نمنتا يخوم زبهال نمنتا بفقادك خمز لغا كاغيركا وصا دبدا بيئتو ويك عم ريزاين غير ايه ريزاجنيشن ايتو يلبحال بانجليزيا ريزاين مغواري مالتي ريساين مالتي ان نمنتاي امكم زولخا ات كامبان خبارك وي كبارك اي خاف زبارك كن كاب سرح تبارك اخ خاف تبحال ناتكا سباوي خستاي كاون مسل كاون قديتا كوانت زيفلنا انت خنا جن نبعلخا نخبرخا خنبل تعال نخبرخا تبل يا اخي نادلو خنيره نخبرخا ون نخحلو تبارير يا خاف سرح خاف زبالس اي بفقاد لو يقول انت تبهال اي زحيش مو سرحها بدليت كحت لك لقيقه يلك حتو تدخل تدليخا ويس كنبارك عينا فوت خمسه لخام كنبارك عينا جن كاب نباركس بعلي بفقاده لقيقه وصيه الكا زغونه مخنيات يبكا انت سدرايك غزا حل في ليه انت سكالي اسرح سرح يزدلن بينا غزاهم محدار خون يدلن انت زغونه مخنيات يبكا خطلق قد تدليخا اليوم اوزي سلطنه عالم اوزي امريكاونكم يغبريو عبيت كامباني يكون هنا منجست سرح متسرح تلها كاب نباركا بعلخا بفقاده لقيقه يختل تخليخا اندحركم زي تبل كوين كاغن كنبارك عينا يزبحال قنت سمتا يغبر تبارير خاب سرح لقيقه خاب زبلب كالي اسرح خيدون شجر سلازو فطرلو اوزي ناي امريكا لمدي تا يغبر ببعلي ريزاين غيري بقى خاب سرح لقيقه إلو دبدابي اتو كاود حارته تقبلنا ترخيو ايت دبدابي خا تحتخا تقبلنا ترخيو ايتويلو مسحه تقما توص خالي سرح انت تدلل تلخاون كافت قدم هز سرح له زنوركا سرح نمنتا يوصي خا انت لمخا تباري رأي خا مبال بحاجه مخنيات سلازن نبرني نايب علينا يقلي مخنيات سلازن نبرني بدليتي ريزاين غيره وي لقيقه يوصي دبدابي اتيه يوصي انت بالكا سلازي حيش كوم والا دي تقبر زبل يبهاليو هزيني ودو ورده ويك عم جنرال تادس وردون كوم زبل حتو قريب له نيرو يزبحال زلو ناتو ملس جن ترير زغونه ملس يهو زلو يزبحال زلو رغيصኛ ግን ካብ ክንሰምعينا ግን እንታይ am زلو አይቀበሉን ተختبارون ኮይንኩም አባሩኒ በፌደራል መንግስትም ይሁን በአሃትኩም ይሁን ግን أنا بعلي جن لقي كاب بريزيدنت تجراي إلى زوج أولو يلن كم زبالة يو زور رزلو جن نرجس أني أنا مخوان زفتنا يه خنا الرجاجس زفتنا يه نفتو دجنا بيروون دو خندويلنا نيرنا إن كاب ناب خالة ون زملكاتهم يو زت نبلم ون دويلنا نيرنا عيتساقعلنا كم زتويل نير ديولنا كنا حتى فتينا عيتساقعلنا نزلو جن هذا زور رزلو زو سوشيال ميديا زي زاور زلقن بريزيدنت تادس ورده دحر مجتمع عالتي زودا سلطانو بفقادي ايلقن يلو خمزلو بفقادك اتو دبدابي دحركم الى مو هذا عملنا ودو حوحات ديتو تግራይ ኮይኑ ከምኡ ይخبلو ዝኽእል ካልእ ምንም ክብሎ ይኽእል ምክንያቱም حوحاتን عبي احمدን እዮም ሸይሞም ወይ ለኩም እየ هذا دكتور دبرጽዮን ከምኡ ኢሉ ሓቲትዎ እንተኮይኑ እንታይ ዝብሎ ዘሎ ምብራረካ ይቀሪካን فتخامس الله خام كنا العيلة كائنا كابل علنا يو إنا بقى تحدث ورا خابل نبل أي بفقاد لو تتفعله نخبر خاد نسو إذا حيش مو نسون تجبر كان تاي مثلا كأي تويل الخون زي
ኣብ ካሊ ዓለምም ስለ ዝስርሐሉ ኢና ንብለኩም ዘለና ሰማዕተይ ግን هذا زدلو أن المزرعة جزياو من محدار بفلاي كعمة مزو هذا زنيو ناي عبي أحمد ناي بلسقنا بريزيدنت زنخ من تجري أيدلنيو انت اليوم ون تعدى صورة ده بعلو بود بحو حاتم يكون بتهز صمد فطيرم وزلو تنرفع تود باتن ود بحو حاتم كوينم بحاجة كوينم زلو تدل اليوم يشموه ግን ናይ ዓብይ ኣሕመድ ስም ግን ኣብኡ ክህሉ ይግብኦን ዓብይ ኣሕመድ ደሞዝ ከልኪሉ እዩ ዝኒሄ ሎማ ዓንቲ ህዚ ደብዳቤ ትማሊ ዝፀሓፎ ደብዳቤ ኣሎ ወዲ ወረደ ናይ 3 ወርሒ ደሞዝ ምንም ኣይተኸፈሎምን ሲቪል ሰርቫንት ናይ ትግራይ ይለቃቀልና ኢሉስ ምስከንደ ቁፅሩ ማህተም ዝተገበረሉ ባዕሉ ዝፈረመሉ ደብዳቤ በፂሕና ኣሎ ዝርኢና የለና ስለዚህ ኣብ ምንም ነገር ይሰድድን ዘሎ ነዳደ ይሰድድ መድሓኒት ይሰድድ ባጀት ይሰድድ ምንም ነገር ዝሰድ የለን ካብ ፌደራል ካብ ዓብይ ኣሕመድ ስለዚህ ዓብይ ኣሕመድ ናይ ትግራይ ግዝያዊ ምምሕዳር ፕሬዚደንት ዝሾመሉም ዘወርደሉም ምንም ነገር ክህሉ ይግብኦን ታደሰ ወረደ ክቅፅል እንተኮይኑ እውን ብናይ ትግራይ ህዝቢ ብናይ ትግራይ ሰራዊት ክኸውን ኣለዎ ፍቃድ ክኸውን ኣለዎ ዘይቅፅል እንተኮይኑ እውን ብኣቶም እዩ تدلي خام بعلو لا يغيي أخلني أنا أبى خالي تمدوني خوينا خسرح دلوية خبلي خاليو زينا لك سمعتين هذا وزي أخلني نتخطلنا تحقق تعي تجي زجبر زل إلنا خن كهاتولينا نمنتاي أبدا حمشت مع التزيع نتاي لو تخمز مس بساعته يا ونتخطلنا لا خاتم كنا بينا هذا وزي أخلنا الشعب غسل زي سلام دحن وعال دحن درو